السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حصة جديدة من ميكانيكو دو بوان، ومرحبا بكم في قناة التعلم والمعرفة. اليوم إن شاء الله سوف نقوم بإنجاز تمرين تطبيقي لما قمنا به في الحصة السابقة. ولكن قبل ما نبدأ في التمرين إن شاء الله، ضروري خصني ندير غابيل باش داكشي اللي درنا يلصق يتفيكسا، واليوم غنديرو ليه التطبيق ديالو باش تعرفوا كيفاش. المهم ندير الغابيل داكشي اللي هنا. كما درنا الخوت، درنا لا فيتيس ديتيرمينا لا فيتيس و ديتيرمينا لاكسيلاراسيون. بالنسبة الحاجة اللي نسيت هي اننا مسميناش هادي ابسولي وهادي ابسولي. اذا لا فيتيس ابسولي هي لا فيتيس غولاتيف بلس لا فيتيس دونطرينمون اللي هي الدريفي ديال او ان. كيف لقينا لا فيتيس 1 بارابور ار 1 plus la vitesse de O1 par rapport à R plus oméga R1 par rapport à R vectoriel O1M. هادي الخوت هي هادي وهادي هي هادي. المهم باش تركزوا ليا دابا على هاد ليكسبرسيون بحال هكا كيتكتب. عقلوا على هذا احسن ما تعقلوا، المهم عقلوا عليهم بجوج، ولكن انا كنفضل تعقلوا على هذا مزيان. هو الدريفي ديال O1 M sur dt par rapport à R1، وهذا الدريفي ديال O1 par rapport à R. بالنسبة لا فيتيس غولاتيف راه قلنا هي هاد الاكسبرسيون، بالنسبة لفيتيس دونطرينمون هي هادشي قلنا. المهم بالنسبة للغاما ابسولي اللي هي لاكسيلاراسيون ابسولي هي الدريفي ديال لا فيتيس 1 بارابور ار. لقيناها هي ثلاثة تيغ، كاينة غولاتيف وكاين اونطرينمون كاين كوريوليس. بالنسبة للغولاتيف راه هي الدريفي ديال الفيتيس، معندناش فيها مشكل. بالنسبة للغولاتيف راه لقيناها هي الدريفي ديال لا فيتيس. بالنسبة لونطرينمون لقينا في ديال O1 بارابور ار دي تي بلس اوميغا فيكتوريال O1 بلس اوميغا فيكتوريال O1. هاد الاكسبرسيون كامل هو ديال لونطرينمون، ديال غاما ديال لونطرينمون. بالنسبة لجوج اوميغا فيكتوريال 1 بارابور ار 1 اللي هي الفيتيس غولاتيف هادي هي غاما كوريوليس. هذا هو الغابيل بالنسبة للحصة اللي فاتت. دابا نبداو على بركة الله، نبداو التمرين ديالنا، نقراو التمرين باش نشوفو شنو فيه. المهم كاينين شي دوني اللي زايدين، يعني مازال موصلناش ليهم، حتى نوصلو ليهم ماشي مشكل. سوا ان روبير ار او اكس ايكغيك زد، من هو او اكس هو عندي لهادشي ماشي مشكل مكاينش، ايكغيك زد هو هذا، يعني هذا ابسولي فيكس غاليليان فيكسي كيتحركش. وعندنا روبير خر، المهم كملو نتوما. الباز ديالو هو اي جي كا، هاد الغوبير هذا الباز ديالو هو اي جي كا. بالنسبة للغوبير اللي هو ريفيرونسيال غولاتيف اللي كيدور، هو كيدور بواحد لونغل فيها، ياك شتو لونغل فيا باش كيدور هو إيكغيك إكس أن، عفوا هو أو إكس أن إيكغيك أن زد أن. إكس أن هي خارجة عندي مكيناش، كاين إيكغيك أن هو، كاين زد أن. بالنسبة للباز الخوت، الباز هو أوغو في إي هو هذا اللي خارج. بالنسبة لأوغو كاين مع إيكغيك أن، وبالنسبة لزد أن كاين مع أو في. كيف شفتو راه هنا بدلو لنا النوطاسيون في ليكزارسيس، نردو البال وصافي. المهم هاد البانو هذا حاطينو في هاد البلان او إيكغيك زد، معندناش فيه مشكل، ولا إيكغيك أو زد. سيركوليك سونتر سي هادي ارتياج، هادي ما غنقراوهاش. المهم عندنا هنا الديامتر ديال هاد سميتو البانو هذا هو دي افيك او سي ايكال 10 سور 2 كا، هادي تاهي مغنخدموش بها. اوني فيكس هنايا لا ماس ام تاهي مغنخدموش بها. عندنا او ام الخوت هي دي سينوس في اوغو، هادي عطاولك دوني، وفي هي لونغل اللي كاينه بين جي و اوغو اللي كاينه بين كا و في. بالنسبة قالك هنايا في السؤال الحاجة اللي خاصكم تردو ليها عاوتاني البال هي توت لي غروندور فيكتوريال دوافون اتر اكسبريمي دون لا باز اوغو او في اي، يعني خاصهم تكسبريميو في هاد الباز، يعني اي حاجة لقيتيها خاصها تكسبريميو في اوغو او في و اي. يعني او ام خاصها تبان فيها اوغو، تبان فيها او في، ولا تبان فيها اي. المهم يبانو بعدا هادو ما يتبانش ليا اي جي كا، ما يبانوش ليا اي جي كا. لا كانت اي جي كا حيدها، دير بلاصتها قلب شوف شي علاقة باش تردها اوغو ولا او في ولا اي. المهم خاصو يبان اوغو ولا او في ولا اي يبانو صافي، خاصو ما يبانش ليا اي جي كا ديال الروبير الاولاني. المهم اول حاجة قالك ديتيرميني لي فيكتور دو روتاسيون اوميغا ار 1 بارابور ار. هذا تا هو خصك تعرف كيفاش ديتيرميني هاد اوميغا ديال الروتاسيون، خصك تعرف كيفاش ديتيرميني. ثاني حاجة قالك كالكولي لا فيتيس غولاتيف،
اي دونطرينمون دون لانو ام. قالك الفيتيس غولاتيف والفيتيس دون لونطرينمون، داكشي اللي كنا درنا ديك الحصة. غنشوفو كاين واحد الاختلاف غنقول لكم فين كاين. اون دويغ لا فيتيس ابسولي يعني لا سوم ديالهم ديال لونطرينمون ديال غولاتيف. السؤال الرابع قالك كالكول لا فيتيس او بوان ام باغ كالكول ديريكت، يعني بلا ما دير الفيتيس غولاتيف وبلا ما دير الفيتيس دون لونطرينمون كالكولها ديريكتومون، يعني غدير الديريفي ديال او ام سور دي تي بارابور ار ديريكتومون، يعني داكشي اللي كنا درنا في الحصة ديال سفيريك وداكشي ديال سيلندريك اللي كنا كنديرو يعني بحال هكاك ديريكتومون. قالك كالكول لاكسيلاراسيون غولاتيف لونطرينمون كوريليس، يعني لي كومبوزون ديال لاكسيلاراسيون. السؤال السادس والاخير اللي هو اون دويغ لاكسيلاراسيون ابسول، يعني لا سوم ديال لي زاكسيلاراسيون. بالنسبه لرديتو البال لواحد الحاجه، عندنا هاد الروبير دابا غادي هادشي مرسوم عندنا هنايا كيف كتشوفوا، هذا هو البانو، هذا هو اكس، هذا هو ايكغيك، وهنايا زد، هذا هو البانو اللي عندنا. بالنسبه للغوبير او اكس ايكغيك زد، المعلومات اللي لقينا في التكست كاين عندنا او ام يقال دي سينوس في او. هادشي اللي غدير نتا تحط عندك في الورقه عفوا. بالنسبه ل ار او اكس ايكغيك تحط الباز ديالو هو اي جي كا، قلنا هذا فيكسي، وعندنا الباز الغولاتيف اللي هو ار ان او اكس ان ايكغيك ان زد ان. الباز ديالو هو اوغو او في اي، هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الباز هذا اوغو او في اي. هنا ما كاينش كا ولا شي حاجه، عطاوك الباز هما قال لك السي، قال لك كاع لي دوني خصهم يتيكسبريميو هنا. كيف كتشوفوا معنا هنا عندنا هنا او، هنا عندنا او، ما عندناش او ان، يعني هذا ما كاينش هنا ولا هنا ولا هنا، يعني كاين او هنا في الغادي. هنا علاش انا اختاريت هاد التمرين هذا حيت ما غنخدموش باو ان، غنوريكم واش غادي يوقع لي شونجمون اللي غادي يوقعوا بالنسبه لكل فيتيس. بالنسبه للفيتيس اول حاجه قال لك كالكولي لا فيتيس دو لونطرينمون. السؤال الاولاني لا فيتيس غولاتيف دو ام هي الدريفي ديال في ديال ام بارابور ار ان دي تي بارابور ار ان. هنايا او ان عاودنا باش طراجي او ان ام، هنايا هي دريفي ديال او ان ام سور دي تي بارابور ار ان. كيف كتشوفوا الخوت او ان ما عندناش هنا او ان، ما غنخدمش انا باو ان، عندي او ان اللي كونفوندي افيك او، يعني لا فيتيس غولاتيف تكتب بحال هالشكل، تكتب هي شكل او ام سور دي تي بارابور ار ان. هنا تعرفوا علاش اختلاف فين كاين في ار وفي ار ان. كيف كتشوفوا معايا هنايا عندكم بارابور ار ان، واش غتاخدو؟ غنشدو او ام، ها هي او ام هي دي سينوس في هاكا. اول حاجه ملي كتحط هادو دي سينوس في اوغ ار. دابا غنجيو للحساب. اول حاجه خاصك تشوف هما فين هما لي كونستون. دي سي ان غايون، دي غايون خاصو يخرج. غنجي نشوف لي فيكتور دابا، واش كاين شي فيكتور كونستون. اوغو فين هو اوغو؟ ها هو فين كاين في ار ان. بما انه كاين في ار ان اوغو حتى هو راه كونستونط، كاين في ار ان ها هو، دونك حتى هو راه كونستونط، دونك حتى هو نخرجو. واش غيبقى عندي؟ تبقى عندي دي هنا نخرجها، غتبقى عندي دي ديال سينوس ديال في سور دي تي بارابور ار ان فوا اوغو. شتو خرجنا دي وخرجنا اوغو، ما غيدريفاوش، بقى وقعت عندها فونكسيون. قلنا فونكسيون لا كانت ديبوند في كتضرب في بوان وكدير الديريفي ديالها هادي. شنو هو الديريفي ديال السينوس؟ هو كوسينوس، يعني هي دي في بوان كوسينوس في اوغو. يعني دابا عرفتوا شنو هو الدور ديال هذا. الدور ديال هذا كتشوف كتشوف نجي نشوف فين هما لي كونستونط. لي كونستونط من حيث داكشي اللي عندي ومن حيث الفيكتور. عندي اوغو فيكس دون ار ان، ها هو كينتمي ليه انا نفس الباز ديالو، يعني ها هو اوغو كاين هنا. بما انه كاين هنا يعني كونستونط، خرجته على برا كنديريفي. قلنا الفونكسيون اللي بغيتو تعرفوا هادشي راه كاين في واحد الحصه اللي كانت فيها حصه مهمه جدا، راه شرحت هادشي مزيان. مابقيتش عقلت على الرقم ديال الحصه، ولكن كتف سميتو في الوصف راه كاتب حصه مهمه جدا. المهم راه كاين في هادشي. بالنسبه للفيتيس دابا ديال لونطرينمون، الفيتيس ديال لونطرينمون الخوت كتكتب هي دي ديال او ان سور دي تي بارابور ار ان.
بلوس اوميغا. انا نسيت ما ديتيرمينيت اوميغا، انا غنوريكم الطريقه كيفاش نديتيرمينيوهم اللي لحقنا عليها دابا. السؤال الاول هو ديتيرميني اوميغا، انا نسيت ماشي مشكل، غادي نوريكم كيفاش. هي او ان ان، الكتابه ما غتبقاش بحال هكا. عندي او ان كونفوندي افيك او، يعني هو يعني هذا تعوضو ب او الخوت ولات نقطه، نقطه علاش دقيتها بتمشي، هذا مشى لزيرو. هذا دابا عوضنا هنايا او ان مشات، هادي مشات. دابا غنشوفو كيفاش نديتيرمينيو هاد سميتو هاد لونغل هذا. خوت اول حاجه غتخدمو بها هي غتشد هاد الباز هذا، غتكتبو بحال هاد الشكل اوغو. غادي بالنسبه لها ديتيرميني اوميغا في اي، غدير هاد اللعيبه هذا هو السونس بوزيتيف. هادي ديما اول حاجه كنشوف هاد في هادي، كنجي نشوف ماشي كنجي نشوف منكا، كنشوف الباز اللي خدام فيه منين جايه من اوغو وجايه ضاربه في في ها بنطول عاوتاني بالنسبه جايه من جهه اوغو، السهم جاي جهه او في وجاي من اوغو يعني جاي من هنا. دونك راه في بوان اي، يعني كتاخد هاد الزاويه كدير لها اشتقاق. دونك اوميغا ار ان بارابور ار هي في بوان اي. تصوروا معايا دابا كون كانت هاد في هادي داير عطانيك السهم ديالها لهاد الجهه، كون عطانيك السهم ديالها لهاد الجهه بحال بدير في العكس، يعني بتولي هي موان في بوان اي. هنا فين كاين الاختلاف. دابا كتشوف الباز اللي بتخدم به اللي فيه اللي كيدور، الروبير اللي كيدور كتمشي تاخد الباز ديالو كدير ليه بحال هاد الشكل هذا. ملي كدير ليه بحال هاد الشكل كتاخد هاد اوغو هادي كتشوف منين جايه من اوغو ضربه في، يعني هي جايه من اوغو ضربه في، يعني السونس بوزيتيف، هذا السونس بوزيتيف. وغادي الا درنا اوغو فيكتوريال او في بتعطيني يعني هي في بوان، كناخد الزاويه اللي كاينه كندير لها في بوان اشتقاق ديالها. هادشي اللي كاين الخوت بالنسبه لهاد القضيه. دونك لا فيتيس دو لونطرينمون غادي تساوي اون بوان ام، غتساوي ليا هي في بوان اي فيكتوريال او راه هي او ان، او راه قلنا هي او ان، يعني هي او ام، يعني هي فيكتوريال دي سينوس في اوغو. كنتمنى تكون واضحه. بالنسبه لهادو كاملين هادو اللي سميتو كدير في بوان، كدير دي كدير سينوس في، وملي كتجي لهنايا كتبغي دير البرودوي فيكتوريال اي فيكتوريال اوغو كي غدير ليه غتشوف اي فيكتوريال اوغو. ها نتوما راه تخدم نيتها بهذا اي فيكتوريال، ها نتوما شوف الباز اوغو او في اي، يعني كتخدم بنفس الترتيب، كان مقلوب الترتيب غتقلبو وتدير الدائره بحال هكا. اي فيكتوريال اوغو هي او في، دونك ها نتوما اي فيكتوريال اوغو كتعطيني او في، دونك هي في بوان دي سينوس في او في. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد فيتيس غولاتيف والفيتيس لونطرينمون. حاجه واحده هي اللي بتردوا لها البال، دوك في لي غولاسيون كنا خدامين ب او ان، كنا خدامين ب او ان كاين الروبير بعيد شويه ماشي ملاصق، هادو دابا كونفوندي ملاصقين بحال هكا، يعني فيتيس ديال لونطرينمون كتولي تكتب غير بحال هاد الشكل هذا. بالنسبه للفيتيس ديال سميتو كتولي تخدم ب او، كتخدم او ام دي تي بارابور ار ان. وبالنسبه قلنا للديريفيتيف ار ان كتشوف واش كاين هذاك اش كاين في الباز عندك صافي كتخدم. دابا ندوزو لفيتيس ابسولي. بالنسبه للخوت الفيتيس ابسولي يعني السؤال اللي هو الثاني ولا مع الثالث، هو الثالث، المهم حنا غنديرو هو جوج. فيتيس ابسولي ديال ام هي لا فيتيس غولاتيف اون ام بلوس لا فيتيس دو لونطرينمون اون ام. هادو راه حسبناهم، نعاودو نحطوه. لقيناها هي دي في بوان كوسينوس في اوغو، دي في بوان كوسينوس في اوغو بلوس دي بلاتي نتأكدو شحال، دي في بوان سينوس في او في، دي في بوان سينوس في او في. دابا هادشي اللي خرج. السؤال الثالث قالك هادشي ديرو بالكالكول ديريكت، اون كالكول ديريكت بلا ما نديرو فيتيس غولاتيف بلا ما ندوزو ابسول، كالكول ديريكت يعني داكشي اللي كنا كنديرو في الحساب العادي ديالنا، ما نخدموش بهداك الروبير ار ان. عندك دي ديال او ام سور دي تي، المهم او ام هي دي
sinus phi au rho. La vitesse m par rapport à r. Par définition هي هادي، هي دي دو m sur dt par rapport à r. دابا هنايا كنديرو par rapport à r، هي غنديرو هنا d sinus phi au rho sur dt par rapport à r. بالنسبة لهاد d كونستونت غنخرجها، غتبقى عندي هادشي كامل في الديريفي ديال دو فونكسيون، هي sinus phi au rho sur dt par rapport à r. بالنسبة لهاد القضية الخطرة خاصو يخرج لنا نفس الغيزيلطا، ماشي تشوف هادي وتقول راه الغيزيلطا ماشي بحال ولا راه خاص يخرجو نفس الغيزيلطا. كتشوفو هنايا عندي دو فونكسيون، ديريفي ديال دو فونكسيون، غنديريفي الأولى ونخلي الثانية. أنا غندير دي وغنعمل، غندير هي ديريفي ديال سينوس phi sur dt par rapport à r au rho plus sinus phi dérivé ديال au rho sur dt par rapport à r. بالنسبة لهادي راه هي في بوان، قلنا كنضربو هنا عندك فونكسيون ديبوندون سميتو كنضربو في بوان نقسمو على في، نضربو دي دو في نقسمو على دي دو في بتعطيك هي دي. هنايا في بوان الدريفي ديالها سميتو هو الكوسينوس في أوغو. بالنسبة للدريفي ديال أوغو سور دي تي راه قلنا هو في بوان أو في، راني شرحت هادشي مزيان مبقاش نعاودو، راه قلتها ليكم في بوان سينوس في أو في. ولا شفتو مزيان راه غادي تشوفو راه عندنا نفس الغيزيلطا، راه خرج لنا نفس الغيزيلطا. بالنسبة للديريفي ديال السينوس انا غنعاودها كاع ماشي مشكل، شي وحدين راسهم قاصح. سور دي تي بارابور ا ار هي دي ديال سينوس في سور دي في فوا دي في سور دي تي. داك هادشي باين. بالنسبة لأوغو، أوغو راه لاكس بريميتيف فونكسيون ديال سميتو راه غادي يعطيك لاكس بريميتيف اي و جي كا راه بيعطيك كوسينوس في وغادي ديرها سميتو غادي تخرج لك هي في بوان. راه قلتلكم هاد عاقلة عليها، دي ديال أوغو سور دي تي بارابور ار هو في بوان أو في، هادشي اللي كاين، هادي هي في بوان. وبالنسبة هذا بحال عندك كوسينوس، بحال عندك سينوس اكس بالدريفيها بريم، يعني هي كوسينوس في. هادشي اللي كاين بالنسبة لهادي. يعني كيف كتشوفو هنايا لي ريزولطا خرجو لنا بحال الكالكول بحال ديريكت، بحال يعني اسرع وحده هي الكالكول ديريكت. ولكن هنايا الخوت راه ردوا معايا البال، هنا في حالة لا كان عندك او ان كونفوندي اونتر، يعني مع بعضياتهم لاصقين مع بعضياتهم وواحد كيدور وواحد فيكسي. دابا الخوت غندوزو دابا للغاما دو لونترينمون. رابعا كالكول غاما غولاتيف. غاما غولاتيف الخوت راه هي الدريفي ديال لا فيتيس عاوتاني، لا فيتيس ام ار ان سور دي تي بارابور ار ان. ياه لا فيتيس الغولاتيف اللي خرجت لينا شناهي؟ خرجت لينا لا فيتيس غولاتيف هي دي في بوان كوسينوس في. غادي نديروه عندنا دي كونستونت غادي نخرجوه ياك، و اوغو تا هو كونستونت غادي نخرجوه. انت خدامين حنا في ار ان تا اوغو غادي يكون كونستونت، هي دي فوا الديريفي ديال في بوان كوسينوس في كوسينوس في سور دي تي بارابور ار ان فوا اوغو. قلنا علاش خرجنا اوغو حيت ار ان كاين فيها اوغو يعني فيكسي فيه. دابا غندوزو دابا الديريفي، عندك دو فونكسيون، الديريفي الاولى هي دي في دو بوان كوسينوس في بلوس في بوان ولا موان في بوان سينوس في بوان او كاري، في بوان او كاري. علاش؟ حيت عندنا كوسينوس في، انا راه زربت شويه ولكن غادي نعاودها ماشي مشكل. هادشي كامل اوغو. نوريكم كي درت ليها. عندنا في بوان كوسينوس في بريم بارابور لو طون هي في دو بوان كوسينوس في بلوس في بوان فوا الدريفي ديال كوسينوس في سور دي تي بارابور ار ان. هادي تاهي غنطبقو عليها نفس القضيه اللي درت لكم هنايا، غضرب في الدي في وتقسم على الدي في. الدريفي ديال الكوسينوس راه هو موان سينوس، يعني هي موان في بوان او كاري، هادشي هو هذا. هادي هي بالنسبه لغاما غولاتيف، هذا هو ليكسبرسيون ديال غاما غولاتيف دو بوان ان. دابا غندوزو لغاما دو لونترينمون، تا هي كيفاش غنحسبوها.
بالنسبة للغاما دو لونترينمون ديال ام، لا ديفينيسيون راه هي الدريفي ديال في ديال او ان ديال او ان بارابور ا ام سور دي تي بارابور ا ار ان بارابور ا ار عفوا. هاهي بارابور ا ار اوميغا فيكتوريال بلوس اوميغا فيكتوريال او ان ام. غنكتبو الصيغة اللي كنا دايرين او ان ام او ان ام بلوس اوميغا فيكتوريال فتح قوس اوميغا فيكتوريال او ان ام. الخوت هادي هي ليكسبرسيون اللي كنعرفو حنا ديال الغاما ديال لونطرينمون، هي اللي حسبناها ملي كيكون عندك داك الريفيرونسيال بعيد على لاخر، روبير بعيد على لاخر، يعني عندهم واحد لا ديستونس بيناتهم. هادو دابا واحد مع واحد، يعني بما ان واحد مع واحد غادي نشوفو اش كيوقع تغير غير بالنسبه لهاد او كتولي هي او ان كتولي هي او. التغيير الثاني هو كتشوف لي فيتيس وكتشوف الديريفي ديالهم صافي، يعني الشونجمون كيوقع خصوصا في لا فيتيس ديال لونطرينمون هي اللي فيها التغيير بزاف. لا فيتيس ديال لونطرينمون بطبيعة الحال فيتيس غولاتيف حتى هي كتولي او ام ما كتبقاش او ان وكتخدم عادي. بالنسبه الى عوضنا هنا او ان او ان عوضناها ب او هي كونفوندي. كي داير هاد او في ار، كي داير او في ار فيكسي الديريفي هنا راه بيمشي زيرو، اصلا راه غادي حسبناها بويله ومشات لزيرو، يعني راه بويله حسبناها في سميتو مشات لزيرو. دابا اش غادي يبقى عندي؟ غتبقى عندي دابا اوميغا بوين. شنو هي اوميغا بوين؟ اوميغا بوين الخوت هي في دو بوين ك اي عفوا اي ماشي ك. علاش؟ اوميغا بارابور ار بارابور ار هي في دو بوين ك، يعني هي هادي. بالنسبه ل او ان ام غادي يعني غاما دو لونطرينمون بوين ام غادي تولي تكتب على هاد الشكل فيكتوريال او ام بلس اوميغا فيكتوريال او ام. او ام الخوت هي دي سينوس في اورو. ملي كنبغيو قلنا نديرو برودوي فيكتوريال كنخدمو بهادو اورو في اي، يعني كنديرو اورو في اي. هادو حطهم عندك في ورقة الوساخ ولا شوف ما تحطهمش في ورقة التحرير، تحطهمش في كونط تبغي تجاوب على الكونطرول ما تحطهمش بحال هكا. المهم دابا نخدمو اوميغا بوين قلنا هي في دو بوين، يعني غاما ترينمون بوين ام، يعني كتشوفو كيبقى غير حساب وكترد البال الخدام. في دو بوين اي فيكتوريال دي سينوس في اورو بلس في بوين اي فيكتوريال فتح قوس في بوين اي فيكتوريال دي سينوس في اورو. والحاجه حنا كنا كنعرفو بلاتي نكملو بعدا هادي ونوصلو لهادشي اللي بنقول لكم. غنخرجو بعدا دي سينوس في، ما عندناش فيهم مشكل، غنجيبوهم هنا في دي سينوس في. غادي يبقى عندي اي فيكتوريال اورو، اي فيكتوريال اورو هو او في، صافي هي او في اي فيكتوريال اورو. بالنسبه للثاني غنديرو لها هي في بوين اي، ما غتقيسش هذا كي كنعرفو هنايا. قلت لكم هذه هي اللي كنت نقول لكم كنصبقو ديما لداكشي اللي بين القواس اللي داخل. في بوين اي فيكتوريال اورو يعني تبقى هنايا في بوين دي سينوس في، وتبقى عندي اي فيكتوريال اورو هي او في. هاكا دابا غنجيو نقادو هادشي مزيان. هنا غتبقى عندي في دو بوين دي سينوس في او في. بالنسبه للخوت هنايا غادي هادشي قلت لكم كامل كيتضرب لهاد الجهه، غادي تخرجو باش تما انت مع راسك دي سينوس في. هاك بقات عندك اي فيكتوريال او في. من هي اي فيكتوريال او في؟ شنو او في؟ العكس، دونك هي الموا، كاينه واحد الموا اورو، يعني في دو بوين دي سينوس في او في موان في بوين او كاري دي سينوس في اورو. وحنا تهنينا من هذا، وحنا تهنينا من غاما ديال لونطرينمون. غاما ديال لونطرينمون قلت لكم الخوت هنايا كتشوف غير اد او كي داير هنا، راه اصلا ملي حسبنا هنايا هنا الفوق. هاهي شوفو في
في الفيتاس ديال لونطرينمون عندك او ان كونفوندي، يعني شي حاجه مشات، يعني مشات هادي وهادي راه هي الديريفي ديالها، شفتوه؟ الديريفي ديال هادي نيت هي زيرو، الديريفي ديال زيرو راه هو زيرو، شفتوه؟ انا هادشي علاش انا اختصيت بهاد ليكزارسيس هذا ديال روبير لاصق مع روبير، هو راه كيدور هداك الروبير غير هو في هاديك النقطه مفيكسي فيها، مفيكسي معاه في او، ولكن كيدور معاه. علاش ديتي شي حاجه وكيدور هو، هاد الروبير ديالي هو هذا مثلا، هذا هو الروبير ديالي هو كيدور بحال هكا ويتسارك مع راساتو، فهمتو؟ هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد القضيه. بالنسبه لغاما كوريوليس، غاما كوريوليس ديال بوان ام هي 2 اوميغا فيكتوريال لا فيتيس غولاتيف اللي هي لا فيتيس ان بارابور ار ان. لا فيتيس غولاتيف ديجا حنا حسبناها، و 2 اوميغا شنو هي 2 اوميغا؟ هي 2 فوا في بوان اي فيكتوريال لا فيتيس ان بارابور ار ان هي لا فيتيس او ام بارابور ار ان اللي هي هي راه ديجا حسبناها. نشوف فين حطيتها. هي في بوان على فيتيس غولاتيف هي دي في بوان كوسينوس في او، دي في بوان كوسينوس او، دي في بوان كوسينوس او. كوم دايما ملي كتبغيو تحسبوا هاد البرودوي فيكتوريال باش ما تنساش نتا شي حاجه، ديما حاول هادشي تضربو في هادشي، عاد دير برودوي فيكتوريال هي دو دي، نطرات مشيت ننسى غير بوان مشى ليك هادشي، دي في بوان او كاري اي فيكتوريال او اللي هي هنا كوسينوس في او. صافي. السؤال الاخراني هو غاما ابسولي ديال بوان ام اللي هو غاما غولاتيف او بوان ام بلس غاما دو لونطرينمون او بوان ام بلس غاما كوريوليس او بوان ام. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا. المهم نتوما راه غتجمعوهم، راه حسبنا غاما دو لونطرينمون، حسبنا غاما غولاتيف، حسبنا غاما كوريوليس، تجمعوهم واللي فيهم اوغو غادي تفاكتوري مع اوغو، اللي فيهم اوفي مع اوفي. المهم هنايا بالنسبه لهاد الحصه هادي بنوريكم غير الديفيرونس شنو نعاودو لكم باش يلصق لكم مزيان اش وقع لينا هنايا. المهم اول حاجه خاصك تعرف كيفاش ديتيرميني هاد اوميغا، هي الاولانيه. اوميغا قلت لكم ها نتوما شوفوا اوميغا كتشد الباز اللي عندك، الباز اللي كيدور فين هو اللي كيدور، هذا الفيكتور الغوبير اللي كيدور هو او في اي. هانتوما شوفوا معايا، شوف عندك نشد انا هذا اللي ساهل، ما نشدش انا هذا صعيب شويه، نشد هنا، نشد ما بين اوغو وفي، يعني الباز اللي قريب بعضياتو. ها اوغو منين بادي من اوغو وجاي لاوفي، ما انه بادي من اوغو جاي لاوفي غنطبق ديك القاعده، يعني راه سويفون، يعني اوغو بحال كدير اوغو فيكتوريال وكتشد هاد لونغ اللي هنا كدير ليه بوين. بالنسبه لك كانت هاد في كونستونت ولا كانت في بوين كونستونت، في كونستونت الله يعاونها راه ما كاينه حتى حاجه. الا كانت في كونستونت يعني هنا ما كتغيرش، يعني هذا ما كيدورش. بالنسبه لك كانت هاد في كتساوي واحد اوميغا تي، يعني بحال يونيفورم مثلا وكيدور ولكن منتظم، يعني ملي كدير في الديريفي الثاني ديال في بوين كيمشي الله يعاونو، يعني ما كتبقاش عندك اوميغا بوين. هادشي اللي كاين. بالنسبه دابا الفيتيس ديال سميتو قلنا غتولي هي او ان ام، تمشي غتعوض هنايا، هادشي اللي باش تكون تردوا ليه البال. بالنسبه لهادي راه قلنا غادي تمشي، والفيتيس دو لونطرينمون كتمشي فيها هادي، و ام كتعوض او ان او. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى تعاودوا التمرين مزيان وراه غادي تفهموا ان شاء الله. نخدموا تمرين اخر اللي فيه جوج، فيه او ان، فيه ديستونس اونتر لي ريفيرونسيال، واحد غولاتيف وواحد ابسولي ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله. وني تعاودوا الديريفي وعاودوا تعرفوا الديريفي فونكسيون فيها في شي فونكسيون فيها في، بحال هنايا شفتو السينوس في راه الديريفي ديالو ديما هكاك، ولا كان شي حاجه كونستونت شي روبير عاوتاني تعرف فين خدام، الا عرفتي راسك فين خدام. مثلا انا بنديريفي في الروبير ار ان، و ار ان في اوغو نمشي نديري فيها، لا غنخرجها حيت راه كاينه فيه، غنشوف راسي داك ار ان شنو كاين فيه. الا هذاك الروبير ار ان لقيت فيه اوغو في الباز ديال اوغو او في و اي، وكاين عندي اوغو نخرجها ونتهنى ونخرج من باب واسع وندير في داكشي اللي كيبان ليا فاريابل لي كونستونط خرجو متهنى. هادشي اللي كاين الخوت، كنتمنى يكون هادشي واضح ان شاء الله. غنخدمو تمرين اخر باش نلصق هادشي مزيان. وراه كيف كتشوفوا راه غير هاد الفورميلات كيتحفظوا صافي، كتعرفوا غير واخا تحفظهم ولكن خاصك تعرف تطبقهم، هذا هو المشكل. شويه التمارين ان شاء الله ويكون خير، والله يسر لكم الخطره. هادشي اللي كيتحط نيت في كونترول.
المهم الخوت الله يسر لكم وبالتوفيق ان شاء الله. وما تنساوش الخوت الاشتراك في القناه وديروا جيم لا عجبكم الفيديو باش ديما ان شاء الله يكون الجديد وباش تدعمونا حتى هنايا. والله يا الخوت تعرقت انايا بالله تكرفست كاع كثرنا في هذا الفيديو بزاف ماشي مشكل. المهم هو يكون هادشي عند حسن الظن ديالكم ويعجبكم هادشي وتفاليديو هادشي هذا هو المهم. الله يسر لكم الخوت الله يعاونكم.